الدراري تبارك الله، هانتوما تتشوفوا تبارك الله، اللهم بارك وزد في ذلك. تشوفوا الدراري، هانتوما تتشوفوا تركيا عاوتاني تبارك الله، هي طلقات النباته من فوقي، شوفوا تبارك الله. المهم الدراري هانتوما تتشوفوا. السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم الدراري، عارف راسي تعطلت عليكم بزاف بزاف بزاف، ماشي نهار، ماشي يومين، ماشي 3 ايام، ماشي 4 ايام، تعطلت عليكم الدراري اسبوعين، 2 سيمانات الدراري ما نشرت حتى فيديو. انا نقول لكم الدراري تعطل، ونقول لكم محفل ديالنا عاوتاني قداش رجع عاوتاني. والدراري تعطلت عليكم، عارف راسي تعطلت عليكم، ورجعت الدراري ب énergie عاوتاني طالعه، وان شاء الله نبقى نعدل لكم فيديو كل نهار. انا الدراري تنوعدكم ان شاء الله اذا قدرت نعدل لكم فيديو كل نهار ان شاء الله. يلا الدراري انتم تشوفوا المحصول ديالنا، حنا دابا نوريكم داكشي كامل قداش رجعت تركيا، شنو بدلنا في المزرعة الصغيرة ديالنا الدراري. وانتم تشوفوا انا دابا نوريكم كلشي شنو فيدنا وشنو نقصنا وشنو الدراري علاش ما كنتي تنشر فيديوهات. يلا الدراري بقاو معنا، نقول لكم علاش ما كنتي تنشر فيديوهات في هاد السيمانة. يلا الدراري بقاو معنا تنشر فيديوهات، حيت الدراري كان عندنا واحد العرس في العائلة عاوتاني، العرس د عبدتي الدراري، كان عندنا العرس وكنا الدراري عاوتاني مخربقين الجماعة ديك الشيء. المهم الدراري كنا مخربقين مع ديك الشيء عاوتاني، وداز العرس عاوتاني الحقيقة تيحمق. المهم الدراري يلا خليكم معنا بلا ما نبقاو نطولوا عليكم في المقدمة عاوتاني، خليكم معنا نقول لكم الحلقة ديالنا. يلا الدراري انا قلت لكم رجع لكم في énergie طالعه، وفيديو عاوتاني تغدى عاوتاني ان شاء الله يكون عاوتاني ناضي عاوتاني. يلا الدراري بقاو معنا نقول لكم تركيا وكل شيء وشني زدنا وشني نقصنا. يلا الدراري بقاو معنا. هي عاوتاني ونقول لكم الدراري واش ديك راه هي تركيا ولا شنو ولا هذيك النبات ديالها الاخرانية، ما عرفتش واش هو الدراري. واش بغيت نقول لكم عاوتاني واش قريبه تطلق تركيا او لا الدراري باقا. المهم هاد الجوج اسئلة جاوبوني، واش هذيك تركيا ولا شني هذيك؟ والسؤال الثاني واش قريب اذا ما كانتش هذيك تركيا واش قريبه تطلق تركيا ولا لا؟ وانتم تشوفوا بالنسبة عاوتاني هذا الحيط وهذيك صباغتو، ما كنتوش شفتوه هاد الدراري، هاد الحيط هذا ما كنتوش شفتوه بعديك صباغتو. وهاد المحيلقات عاوتاني جبتهم من هنا عاوتاني بعديك دبرتهم، انا غرفتهم الدراري جبتهم من هنا. شوف تبارك الله، هنا الصبار، هنا العنكبوت، هنا قطر النيده، هنا هادي ما تنعرفش اسمها، اللي تعرف عاوتاني اسمها يقول لنا في التعليقات. ها هي هنا الدراري الصبار عاوتاني بحال اخرى، هنا العنكبوت، قطر النيده، الصبار. ها انتم تشوفوا الماء د الطيور، الماكلة د الطيور، هادو ضروري هاد الجوجه بعدا، هادو اذا ما كانوش ما كاينه والو، ماكله الطيور، الماء د الطيور، هادو ضروري. المهم الدراري انتم تشوفوا نقول لكم داكشي كلشي. شي بقى عاوتاني الدراري واقيلا دابا ماشي الوقت ديالها، اللي سمعت الدراري قال لك دابا ماشي الوقت ديالها، عليها شي دابا بدات تتيبس. ها انتم تشوفوا بحال اللي بدات تتيبس، فهمتوا الدراري واقيلا الوقت ديالها هي في الشتاء ولا ما تنعرفش الدراري. انا في ديك الشي حقا ما تنعرفش بزاف، باقيين الدراري حنا تنتعلموا عاوتاني. وانتم تشوفوا تبارك الله ديك الشي الحقيقة ماشي ديك الشي معوض. ها والنعناع عاوتاني تبارك الله عيينا تنلقبوا منه. العنكبوت تبارك الله نبتة العنكبوت ها هي الدراري. المهم الدراري فيدنا الحقيقة هادشي بزاف، هانتوما تشوفوا، هانتوما الدراري تشوفوا هادشي الحقيقة تبدل عليكم بلا ما تقولوا لنا التعليقات كيفاش جا هادشي، واش واعرة ولا لا. والدراري في هاد المزرعة الصغيرة شنو ما بغينا نعدلو، شنو ما بغيتو نعدلو فيها قولوها لي في التعليقات، والله حتى نعدل لكم شنو ما بغيتو نعدلو فيها، وحق الله الدراري شنو ما بغيتو، شنو ما بغيتو طلبوا انا الامر الدراري ولا كيفاش تيقولوا. المهم الدراري شنو ما بغيتو نعدلو فيها نعدل لكم، يلا يقولوا لنا في التعليقات والله حتى نعدل لكم اي حاجة قلتوها. انتم تشوفوا تبارك الله شنو ما بغيتو نزرع فيها، شنو ما بغيتو انا تنقول لكم. هانتوما تبارك الله اللهم بارك وزيد في ذلك. الحاجة الدراري بغيت نقولها لكم يعرفوها اللي مجربينها، هي الدراري تنتي شي حاجة تنتجها من عندك، زرعتي حاجة وتكبر لك. المهم هذه اللي يجربوا اللي مجربينها وبلا يعرفوها، الدراري تجيك فحال واحد السعادة، شي حاجة تغرسها وتكبر لك وتاكلها، شي حاجة تجيك فحال شي سعادة، ماشي السعادة تنتجها من عندك شي حاجة الاخرى. الدراري انا بعدا مجربه تنحس عندي بالراحة، المهم تتحمق اللي مجربينها ولا يعرفوني في هاد الفيديو بعدا. انتم تشوفوا تيبان لكم الدراري هادشي، انا نوريكم انتم الدراري كتشوفوا تبارك الله هادشي الحقيقة كبر بزاف. المهم الدراري الفيديو غدا يكون عاوتاني لو واحد الحاجة عاوتاني مبدله ماشي النبات تيكون هذا الفيديو غدا. انا نوريكم فيديو. المهم غدا يتنشر عاوتاني فيديو اخر، اليوم يتنشر هذا الفيديو، غدا يتنشر فيديو اخر. المهم انا ماشي بعدا، انا ماشي كل نهار تنفكر شنو نعدل غدا، وانتم تشوفوا الدراري. دابا هادو رجعت نصفيهم كل نهار، حيت دابا من ايام ديال العرس الحقيقة هملت وما بقيتش الحقيقة تنصفيهم من ايام ديال العرس. ما كنتش ديك واحد 3 ايام ديال العرس ما سقيتهم شي مرة، هذيك بعدا ما سقيتهم شي مرة. المهم انا سقيتهم البارح واليوم خصني نبدا نسقيهم في الليل المغرب. هذه الخاصية الدراري خصكم تعقلوا عليها، السقي خصو يكون في المغرب، انا قلت لكم الدراري. هانتوما تشوفوا تبارك الله، حقيقة هادشي كبر بزاف هاد الدراري. المهم هانتوما تتشوفوا الدراري، تفاعلوا مع الفيديوهات، بقاو تبارطاجيو الفيديوهات باش الدراري ما نعياش عاوتاني بلي نشوف فيديوهات طالعين مع الحقيقة. دابا نتوما ما عليكم، طلعوا فيديوهات، بقاو تطلعوهم. وهاد الفيديو الدراري اللي شافوا يضغط على ديك ال like ولا ديك الاشتراك، وانتم تشوفوا عاوتاني باش نوصلوا الدراري 10,000 واقيلا مشترك ولا. المهم حنايا قربنا عاوتاني، هي تتكبر العائلة بشوية بشوية، حنايا ماشيين الدراري. وانتم تشوفوا عاوتاني الفيديو، بقاو تكملوا حتى الاخر، اكثرية تيكملوا واش تيبقاو يقربوا، حيت الساعات الدراري عندي طايحين بزاف. انا نوريكم دابا التصويره هنايا، هانتوما تشوفوا الساعة طايحين بزاف بزاف، ها هي التصويره طالعه، هانتوما تشوفوا عندي شي 99 ساعة طايحين. اذا هي خصك الشهور ديال اليوتيوب خصك توصل 4000 ساعة. يلا الدراري يلا يلا شحال يلا هانتوما تشوفوا. يلا خليكم معنا نزيدو نوريكم شي حاجة اذا كنا باقيين. المهم الدراري هناكم وصلنا لاخر الفيديو، متنساوش حد like وتشاركوا وبارطاجيو فيديو للدراري. هانتوما الدراري ولنا لكم الدراري المزرعة الصغيرة ديالنا كيفاش رجعت، المحصولات ديالها تركيا، اي حاجة الدراري زدناها في هاد المزرعة السعيدة الصغيرة الدراري وريناها لكم. المهم الدراري اذا بغيتو تزيدوا شي حاجة في هاد المزرعة الصغيرة قولوا لنا في التعليقات، والله تنزيد انا حلفت. يلا الدراري هنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ما تنساوش تحط like وتشاركوا قناة بارطاجيو الفيديو. يلا تتسناو فيديو عاوتاني غدا. يلا الدراري تهلاو.